يا أهلا بيكم. العلاقة ما بين الاتحاد المصري لكرة القدم والأهلي وصلت إلى أسوأ فتراتها. ليه العلاقة تأزمت ما بين الأهلي والاتحاد المصري لكرة القدم بهذا الشكل؟ وهل من الطبيعي والمنطقي أنه مع انطلاق الموسم الجديد يصبح هذا الأمر هو السائد ما بين النادي الأكبر والنادي الأكثر جماهيرية والنادي الأكثر فوزا بالألقاب في مصر وما بين الاتحاد المصري لكرة القدم؟ ده هو السؤال اللي هنحاول ان احنا نجيب عليه حاليا. ايه السبب في اللي حصل ده؟ ايه السبب في هذا التحول اللي اول مرة يحدث في التاريخ؟ اول مرة في التاريخ يبقى في عن طريق القناة الرسمية للأهلي، عن طريق الموقع الرسمي للنادي الأهلي، عن طريق الحسابات الرسمية للأهلي، نشر لخطاب على هيئة بيان ما بين الأهلي وما بين الاتحاد المصري لكرة القدم، وانتقاد شديد جدا شديد جدا جدا بكلمات قاسية محترمة طبعا، ولكن معبرة عن الواقع اللي الأهلي بيحاول يوصفه. الحقيقة يوم صعب، يوم تاريخي في علاقة الأهلي بالاتحاد المصري لكرة القدم. وزي ما قلت دايما ابحث عن الإعلام، ابحث عن الإعلام الرياضي المصري، شوف اللي بيطلع فيه وشوف بيأثر ازاي على المناخ العام لكرة القدم المصرية. مش بنتقد الإعلام، بس بقول انه دايما هو المحرك لما يحدث. الحقيقة النهارده من ساعتين طلع الاتحاد الاهلي بيان قال فيه من خلاله الحقيقه انه ارسل رساله الى الاتحاد المصري لكره القدم بيعترض فيها بشكل قوي جدا على تعيين الكابتن الحكم الكبير، الحكم المونديالي الرائع، الكابتن عصام عبد الفتاح على راس لجنه الحكام المصريه. وقال تحديدا انه بيعتبر ده صدمة بالنسبة للأهلي، لأنه الكابتن عصام عبد الفتاح منذ تقريبا أكتر من موسمين كان هو المسؤول عن التحكيم في مصر لما حصلت أزمة حكم الاحتواء. وكلمة الاحتواء هو التغاضي عن أخطاء المنافس أمام النادي الأهلي، سواء من عصبية، سواء من أخطاء تستحق كروت صفراء أو حتى حمراء. وأدى ده أن الأهلي وقتها، ده بحسب الكلام أو الخطاب اللي نشره النادي الأهلي، أدى ان الاهلي وقتها بطل ان هو او وقف مشاركته بالفريق الاول وجعل المشاركه مقتصره ايام طبعا ريكاردو سواريش لو تفتكروا، جعل المشاركه مقتصره على الناشئين واللاعبين الصاعدين والبدلاء والعائدين من الاصابه، ونحى الفريق الاول تماما. وده افقدوا الدوري في هذا الوقت. فالاهلي بيذكر الاتحاد بهذا الامر. الاهلي كمان بيذكر الاتحاد بما حدث بالامس لما الكابتن جريشا الحكم الدولي المونديالي ايضا اللي حكم في كاس العالم 2018، جهاد جريشا عضو لجنه التحكيم في الموسم الماضي، لما خرج واتكلم وقال ان الاهلي كان من حقه ركله جزاء امام سيراميكا كيلوباترا، وايضا ان الاهلي كان ظلم في هذه المباراه. ويعني يبدو، انا ما شفتش الحقيقه، بس يبدو ان حكم الفار بتاع هذه المباراه دخل كمان في هذا الكلام. وتحدث جهاد جريشة عن الاوضاع في اوسكار روي مع اوسكار رويز رئيس لجنه الحكام الكولومبي في الموسم الماضي، وازاي حصلت صدمات، وازاي ان اوسكار رويز ده كان يعني ديكتاتور جدا في قراراته، وكان واخد موقف من النادي الاهلي لدرجه انه احد حماده القلاوي اللي هو حكم شاب مشهود ليه بالكفاءه ايضا في احدى المباريات، لما احتسب ركله جزاء مشابهه لركله الجزاء اللي حصل خلاف ما بين الفار وما بين حكم مباراه الاهلي وسيراميكا محمود وفا، لما احتسب ركله جزاء مشابهه ليها تماما، وقفوا كارلوس اوسكار رويز لانه اعتبروا ان هو كده بيكسر كلامه، او هنا كده بيحرجه وبيحرج موقفه في طبعا حاجه كانت خارجه تماما عن اي منطق في الاداره. فالاهلي طلع بيفكر الاتحاد المصري بهذا الكلام، وبيقول ان اللي حصل واللي شفناه، وان الكلام ده يبقى في برنامج تلفزيوني او مرور الكرام بدون تعليق الاتحاد، سماه بالنص وصمة عار على جبين كرة القدم المصرية، وصمة عار على جبين التحكيم المصري. فوصل الامور لمرحله من الاشتباك. انا يعني
رحم الله اللواء حرب الدهشوري، الحقيقه واحد من اعظم وافضل رؤساء الاتحادات المصريه لكره القدم منذ ايام حرب الدهشوري الحقيقه. ويمكن قبل كده كمان الواحد كان متابع الكره المصريه، انا ما شفتش اشتباك ما بين الاهلي او ما بين نادي من الانديه وما بين الاتحاد المصري يصل الى هذه الدرجه زي ما حصل ما بين الاهلي وما بين الاتحاد الحالي، وبلغت ذروته بكده. كمان في نفس الخطاب الاهلي بيذكر الاتحاد المصري، يذكر رئيس الاتحاد المهندس هاني ابو ريده عضو اللجنه العليا التنفيذيه في الاتحاد الافريقي وفي الاتحاد الدولي لكره القدم، اقدم عضو الحقيقه في الاتحاد الدولي لكره القدم في اللجنه التنفيذيه او في مجلس الفيفا، خلينا نسميه الاسم الحالي بتاعه. بيذكره انه قال ان هو هاني ابو ريده نفسه اللي تقدم بطلب لزياده عدد الانديه المصريه في دوري ابطال افريقيا، وانه كان يعلم الاجابه عن برفض هذا المقترح قبل الاعلان عنه باسبوع. وربط الاهلي ما بين انه التكتم على هذا الرفض وما بين يعني موقف التراخيص اللي كانت يعني متعثره لبعض الانديه، ربط الاهلي ما بين الكلام ده وما بين هذا الامر، وقال انه عايز اجابه برضه ليه سكتوا اسبوع على هذا الامر. الحقيقه بيان موجود في كل حته، ولكن قراءه البيان هي اللي انا شايفها ان هي امر مهم جدا. حاجه تانية يعني انا كمان لاحظتها في الايام الاخيره، انه بعد ما قالوا جهاد جريشه، الحقيقه جهاد جريشه ما قالش حاجه غلط. يعني انا شايف البعض من الصحفيين انتقد، وانا سمعته، يعني احد صحفيين سمعته انتقد جهاد جريشه وقال له انت ليه قلت الكلام ده؟ طب هو بيقول الكلام ده وهو لسه رئيس الاتحاد، هو ما موجود، وكل اللي كانوا ماسكين اللجنه موجودين، والحكم اللي مسك المباراه دي كان موجود، فهو بيقول الكلام ده والحكم نفسه موجود، يعني الناس موجوده. ما قلتوش ليه ايام كارلوس اوسكار رويز؟ هو اوسكار رويز كان هيقول له هيعمل له ايه؟ ده اوسكار رويز الجميع يعني وهو موجود كان بينهال عليه بالهجوم، وراجل ما كان لا حول له ولا قوه. يعني هو راجل سيء اداريا، راجل مش من المرونه، راجل متشبث بقراره، راجل بيحب يسمع الكلام اللي بيعجبه فحواليه، يعني كما كان يقال وكما كان يشعن، يعني انه حواليه ناس مقربه رايها هو ده اللي كان بيمشي دايما. يعني يعني انا شايف ان هو انه اتكلم دلوقتي او اتكلم بعد ما اوسكار رويز مشي، ده انا شايفها سان، لانه اساسا الجهه العليا في الاتحاد هي اللي موجوده، فمش شايف انه خطا ان الراجل اتكلم بالامس. والحاجه يعني وافكركم، هو مجلس الإفاب نفسه، مجلس الإفاب اللي هو الجهة العليا المديرة لقوانين كرة القدم في العالم أجمع، خرجت وقالت إنه لا، طرد بريل أمبولو مهاجم المنتخب السويسري امام الارجنتين كان خطأ 100%، وقام مجلس الإفاد بتفنيد حالة الطرد، وقام بتفنيد القانون اللي الناس قريته غلط وقتها في كأس العالم، في ربع نهائي كأس العالم، وقام بتفنيد ايضا انه فكرة التعديل بتاع تحديد هوية اللي طلع له الكارت ما تمشيش على الحالة دي تحديدا، وشرح ليه، وقال انه عمره ما يبقى فيه يعني ترقية في الكارت اللي طالع لاي لاعب من انذار لطرد، دي مش موجوده في القانون الحقيقه، بناء على عوده للفار. عمر الفار ما يتدخل في حاجه زي كده. طيب ما هو اهو على المستوى العالمي بيتم مراجعه القرارات التحكيميه ويتم مراجعه القوانين. كأس أوروبا أو بطولة أوروبا 2024، المباراة الشهيرة اللي كانت في ربع النهائي ما بين ألمانيا وما بين أسبانيا، واللي فاز فيها المنتخب الأسباني، وكان في ركلة جزاء شافها الجميع بتاعة ماركو كوريا اللي شال الكرة بإيده الحقيقة وهو داخل منطقة الجزاء، وكان فارد إيده محدش ولم تحتسب. خرج بعدها الاتحاد الأوروبي لكرة القدم بسنة يقول لا، ألمانيا كانت لها ركلة جزاء مستحقة. محدش قال ليه الاتحاد الاوروبي خرج، ليه جهاد جريشة خرج، ليه الاتحاد الاوروبي خرج، ليه الإفاب بيعلق، محدش قال الكلام ده ابدا. المراجعات دي مهمة جدا يا جماعة علشان ما يحصلش نفس الخطأ، وعشان على الأقل يعني معنويا تدي الحق لأصحابه. نفس الحكاية برضو اتقالت على عدم احتساب حالة صريحة جدا لبرشلونة، ركلة جزاء لبرشلونة أمام أتلتيكو مدريد في دوري أبطال أوروبا. كمان الاتحاد الأوروبي اعترف بأحقية برشلونة في هذا الأمر.
فدي امور واضحه جدا وبتحصل في العالم كله. حاله المراجعات للقرارات التحكيميه ده شيء طبيعي. ما تقوليش بقى ما قلتهاش ليه ساعتها وسكت ليه ويسكت يعني ايه. يعني ما فيش شيء بيقول ان الراجل كان ساكت ساعتها خوفا يعني، او لا، هو الفكره انه نفس الاتحاد موجود، نفس الاشخاص موجوده، الراجل طلع اتكلم دلوقتي. فهي الفكره كمان حاجه تانية دي المهمه جدا، انه ليس معنى انه الاهلي وبشهاده الجميع بما فيهم الاهلي نفسه اللي غير كتير كتير من نهجه الاداري بعد الموسم الماضي، ليس معنى ان الاهلي مر باخطاء اداريه قاتله، مر بتعاقدات غير مناسبه، غير موفقه، اختيارات مدربين ليست على المستوى المطلوب، امور اداريه لا فيها اثرت على غرفه اللبس. مش معنى ان ده كله حصل ان انت ما تتكلمش على احقيه الاهلي في قرارات تحكيميه خاطئه ادت الى توجيه درع الدوري لمكان معين. ان الاهلي اتخصم منه النقطتين دول على الاقل كانوا ودوه دوري ابطال. ما تقدرش ابدا تقول لهم لا بطلوا بقى تتكلموا في الموضوع ده. مش يعني ليس من منطق ان انت تقول لهم بطلوا تتكلموا في الموضوع ده. في اخطاء اداريه بس ادي الراجل حقه، اديله حقه. ما احنا قلنا انه في ماتش مصر والارجنتين مثلا بعض الناس شافت، انا مش شايف كده بصراحه، بس بعض الناس شافت انه كان في اخطاء في اداره حسام حسن للثلث ساعه الاخيره، بس اديله حقه في ارض الملعب. اكشف ماذا حدث، لانه المشكله دلوقتي ان الاخطاء بتتكرر. يعني الدوري اللي الاهلي نفسه ذكره في خطابه النهارده ده خطاب اللي ارسله لاتحاد الكوره، اللي هو بتاع اوسكار او كارلوس ريكاردو سواريز، ولما لعب بالصف الثاني اخطاء تحكيميه ضيعت الدوري من الاهلي حسب كلام الاهلي. برضه الموسم الماضي لو قلنا اخطاء تحكيميه اثرت على موقف الاهلي من البطوله ومن تاهله لدوري الابطال، لازم تديله حقه هنا. ملهاش علاقه بقى انت لا انت تسكت اصل انت ده خطأك، اصل انت بتتكلم عشان لا، محدش ناسي يا كابتن، محدش ناسي الاخطاء اللي تم حدوثها من قبل اداره الاهلي او بعض العقود التي لم تكن مناسبه، والاهلي نفسه بيراجع اخطائه. بس مش معنى كده الاهلي يشوف الغلط ويسكت عليه. دي حاجه مهمه جدا، دي حاجه لازم توضع في الاعتبار. فبالتالي اللي انا عايز اقول الحقيقه انه لا، الاهلي بيان خطير قوي مؤثر على علاقته باتحاد الكوره، وجاي في وقت حرج جدا في بدايه الموسم. يا جماعه ما نعرفش الموسم هيتكمل ازاي بهذا الشكل. الحقيقه على الصعيد الافريقي، اعلن الاتحاد الافريقي لكره القدم النهارده انه بشكل رسمي يوم 8 اغسطس هتكون قرعه الادوار التمهيديه لدوري ابطال افريقيا وكاس الاتحاد الافريقي. الزمالك وبيراميدز هيبداوا مسيرتهم في دوري الابطال افريقيا من دور ال 64. الاهلي سيبدا مسيرته في كاس الاتحاد الافريقي من دور ال 32. الاهلي يعني مشاركته في كاس الاتحاد الافريقي ممكن هي تدر عليه 4 مليون دولار. بطوله مهمه كبيره فيها عدد كبير من الانديه الكبيره مشارك فيها. 4 مليون دولار بالتاكيد دعم جيد لخزانه النادي الاهلي. كمان دوري ابطال افريقيا، وبحسب اعلان الاتحاد الافريقي لكره القدم الفائز به سيحصل على 6 مليون دولار. ده كان رصد لابرز ما حدث في خطاب الاهلي لاتحاد الكوره وعلاقته المتازمه جدا بالجهه العليا المسؤوله عن كره القدم في مصر. شكرا لكم ونشوفكم مع احداث اخرى باذن الله.